الوالده ديال السيد اللي خطبتي به وفضلتي ولدك الزنقه، يا انا يا هو. الوالده ما غاديش تزوجي بديك السيد. ولكن علاش ما بغيتيش امك تتزوج؟ خويا ماشي انا ما بغيتيش تتزوج، بغيتي تتزوج، انا بغيتي دير مستقبله، ماشي حابس انا على الزواج ولا شي لعيبه. هذاك السيد كيتعدى عليها، وشي يومين كنشوف انا امك كتبكي تما في الدار. ولكن وشي كون كان نستاكل. تيتعدى عليها ما غاديش هي تقبل تخطب. خويا هذيك السيد، المهم انا كاين شي قضيه في ديك الحقيقه، انا ما عارفش ديك القضيه. واش انت عايش مع ماماك؟ كنت عايش معاها من صغري اخويا. انا نهار حليت عيني حليت عند الوالد. عند الوالده؟ عند الوالده عندي. هي ماماك كبيره ماشي صغيره، راه عارفه شنو تدير. يلا عندي 35 عام الصعب، باقا صغيره الوالده. انت انا مش بشحال في عمرك؟ انا ماشي قلت لها ما تتزوجيش. انت بشحال في عمرك؟ انا خويا دابا 19 عام، انا اللي عندي. ولكن هي كبيره ولدي، يعني تعرف المصلحه ديالها. انا ماشي قلت لها خويا يونس، فهمني، انا ماشي قلت لها ما تزوجيش. شوفي شي واحد اللي غادي يسترك وغيتهلا فيك، ما بغيتش انا تشوفي ديما تما كتبكي تما في ديك البيت ساده عليك، وانت حتى شي واحد في خوالك. علاش؟ حيت دابا خونا عنده واحد الشركه اللي تيجي كاين في عين حرور وطريق السبيش، خدامين عند خوالي. انا دابا حاليا في المباشر انا غنوجد قرار شكون هو كاع الا السباب ديال الوالده باش دخل هذيك خونا لعائلتنا، حيت عائلتنا دابا غادي بدات غادي كتشرشم. انا دابا تشرشمت من ديك العائله، غتجي شي نهار غيشرشم فينا واحد. واش عائلتنا عباد الله غتشرشم بواحد الصح ما يساويش بصله. كيفاش تقول واش هو سبب التشتات ديالك؟ خالي هو سبب التشتات ديالي، حيت هو اللي دخل لنا السيد العائله. هو اللي دخل هذاك اللي تخطبات من امك؟ هو اللي دخل. واش هذاك اللي خطب امك هو خالي هو اللي دخلو لعائلتنا. ولكن ما حاولتيش تقنع ماماك وتهضر معاها؟ دويت معاها، قالت لي يا خويا انا ما عندي ما غندير لك، قالت لي سير قلب على باك. وش انا عباد الله ما خليتني نكمل قرايتي، ما خليتني نكمل ال centre ديالي، ما خليتني نكمل الصنعه ديال ال mécanicien. واش الدري شنو؟ واش الزبل حاشا الناس اللي كيشوفوا في هذا ال live المباشر. كيفاش ما خلاتكش ولدي؟ كيفاش ما خلاتكش؟ قالت لي يا خويا انا بغيت ندير مستقبلي. قلت لها الولد انا ماشي محابسك باش ما ديرش مستقبلك، تزوج بشي واحد اللي غادي يسترك، ماشي غنشوفك شي ديما كتبكي بسبابه. انا اقسم بالله خويا يونس غدا شي غنمشي عنده غنقول يتفرق على الوالد. انا بغيت شي واحد اللي يمشي يوقف معايا، رجعنا لدارنا عباد الله. واش كاينه شي ام علاش ما كتسمع؟ بغيتيش ترجع لداركم وتهضر مع ماماك؟ واش انا كرهت مشيت اخويا عند يونس دابا تقريبا واحد 15 يوم اخويا ضربوني خوالي. واش انا ما عرفتش شنو نسوي في هذيك الدار. دابا والله انت فين كاين دابا؟ انا في كازا في الزنقه عباد الله. واش الدري دابا نتوما الخوت، واش الدري بغى تشوفوا في الزناقي في الشوارع، هاي حالتي دابا باقا رقيق ياك، غدوز من الغدا ما عادش تقدر. انا دابا حاجه وحده اللي خايف عليها في الدنيا وربي الشهاد عليها الا تجيني شي ضرب. علاش غتجيك ضربه؟ خويا راه الزنقه هادي نتوقع منا اي لعب، راه déjà كنت غنتعرض لاغتصاب عباد الله. شكون اللي كان راه غيغتصب؟ واحد اللايفات شكون اللي هادي كان غيغتصب؟ واحد الراجل عنده 65 عام ولا 64 عام. واخا دخلت عند رجال الاعمال، قلت لي بلاتي، قلت لي غنمشي نجيب، قال لي يا ربي، هو قال لي سير كتكمي، قلت لي كنكمي دابا عفا عليا يلاه. قال لي كسر جيب كار. مشيت دخلت ال poste ديال البوليس ديال المدينه، خرج معايا ثلاثه الامن سيفي، قال لي سير سبقنا حنا غنكونوا وراك. واحد المهم دخل بوحدو وجوج غاديين معايا في الطريق اللي غادي مع انا، ويقول لي فين هو؟ قلت لي الشاف راهو، ويقول لي سير وقف عندنا. وشدوه؟ شدوه. تبارك الله على رجال الامن. تحياتي لرجال الامن الناريات اللي شافوا الدري عبد الكريم عابد. بلا ما تجبد سميتو. شكون؟ واش انت سميتك؟ سميتي انا عبد الكريم عابد. حيت قالوا لي سميو الكنيط اي شلام. ما عمرني ما غنسى الخير في الرجال الامن، حيت وقف معايا انا ديك الساعه كنت باقي خايف. يلا دخلت الكازا ما عارفش كازا، حيت علاش الزنقه خو فيها الدير. دابا انت تطالب شي جمعيه؟ شي جمعيه تدخل الصاحبي. واش انا كنلوح واحد سميتو الفيديو. هاد الفيديو وهاد الشيء، واش ما كاينش شي شويه الانسانيه؟ علاش مسمينا المغاربه؟ المغاربه كيتعاونوا ماشي كيشوفوا. واخا انت جيتي عندي وطلبتي مني باش تدوز بالفيديو، طلبت منك اي المساعده باش ندير هاد الفيديو اللي كان شي محسن ولا شي جمعيه كتعرف فيون تشوف شي فيه تدخل معاكم. معاكم. واخا شكرا. بغاني شي جمعيه تدخل يا عباد بإذن الله. ان شاء الله نتمنى لك الخير.